قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكره عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ قبل 8 سنين مع جي اوك، وهو مع جدته اللي اسمها جومدوك في الجو المسلك ده، وعايزة تعرف هو هنا ليه بما انها في دار الرعاية، وبتكلم معاها في ان التدخين هو سبب في مرضها، وعايزة تكون كويسة على طول وتعيش، وبتتكلم وحش عن امه اللي سابته من وهو صغير، وان ملوش اهل، وبتكون مش طايقاها خالص، وبتعرض له انه يتجوز واحدة كويسة مش شرط تكون جميلة زي امه، وانها بلاش تحمل قبل الجواز عشان مقاسته دي ما تتكررش، وبيكون بيحبها كتير. فبنيجي لسون وقت ما راحت لاوك المتجر وركزت فيه جدا، وبيكون مستغرب منها كتير، وبتعرفه انها بتدور على شخص تجوزها وعاوزاه تجوزها هي، وده طبعا بيخليه مستغرب كتير، وبيشوف انها سكرانه وشربت، وبتقول انها كانت بتهزر معاه فبلاش ياخد الموضوع جد كده. فبيعرف ان جدته قالت له ان يتجوز واحده لطيفه، وعلشان كده هو معرض ده منها، وده اللي هو مش فيها، ومش عارف ازاي هي لطيفه ومتواضعه اصلا. وبيفتكر قبل 6 سنين وقت ما كانت في المتجر، وقت ما كان موجود، وكانت بتعامله بطريقه مش كويسه، وعشان كده ما كانتش تعرف ان هو اصلا، ومن ساعتها هو بيكرهها على طول. والحال انه كان موجود في كل حاجه كانت موجوده فيها وكانت بتعملها، وبيكون بيكرهها كتير. فبيعدي الوقت مع سون اللي بتشوف خطه تدريب المدراء علشان يعملوا اقصى استفاده منهم، وفجاه بيجي رساله من لين زوجة وجاي الاكس بتاعها، وعايزه تقابلها وتتاكد من حاجه، وده بيخلي سون مستغربه ومش عارفه في ايه اصلا. فبتيجي ماشيه عشان تقابلها، جونغ بتوقفها وبتتكلم على لين في انها اكيد مميزه علشان بتخليها تروح تقابلها مخصوص بما ان سون هي المديره وعايزه تعرف منها في ايه. فبتقول ان اوضه الاجتماعات مشغوله، وجونغ عايزه تكون انها بارده معاها جدا وباش تتعصب، وبتنكر انها عارفه اي حاجه، وعشان كده بتاخدها من غير ما حد يسمع. وبتفتكر وقت ما كان هيون وصل وكل الموظفين كانوا موجودين اصلا، واللي بترحب بها على طول وبتركب معاه هو ويو الاسانسير، وبيقرر ياخد منها المشروبات اللي معاها علشان يشربها هو ويوهان، وبيكون في صراع معاها على طول اصلا، وان هيون ولين كانوا مقربين من بعض، وطالما هما كده لما اتجوزوش من بعض اصلا، وعشان كده جونغ بتقول ان يون بيحب واحده تانية وبتفضل تضحك عليه. فبنروح ليون اللي بيكون بيستعد يبعت استقالته لهيون، بس هو بيجوا بيخضه على طول، وبيقول ان عينه كان مساعده علشان هو بيعرف يتصرف معاه على طول، ومش عاوز يعين بنت معاه مساعده. ومهما يو بيفضل يقنع فين ينزل اعلان ست تحل محله بيرفض علشان اكيد جونغ هتعرف بده. فهنا لين بتقابل سون وبتعرفها في ان في اشخاص تانية هيجوا، وفجأة وجاي بيجي، وبتكون لين هي اللي مجمعهم ببعض وناوية تتكلم معاهم هما التلاتة علشان هي اكتشفت انهم كانوا مقربين من بعض من زمان، وانهم كانوا في علاقة ولا لا. وبتقول انها اتجوزت بوجاي علشان شافته ان له علاقة وخبرة سابقة وبتحب الرجال اللي كده، بس يكون العلاقة مع الاكس بتاعته وتيجي الفرح وتاخد ليها باقة الورد ده حاجة غريبة، وانها اتخدعت منهم وبتيجي تحتفل لها مياه مش بتتحدف. ولما بتجرب مرة تانية بتيجي تغرقها وبتتفاداها على طول وبتيجي على وجاي، وطبعا بيتصدموا من ده، بس الحقيقة ان كل ده بيكون تخيل اصلا من سون، واللي بتكون بتكلمهم على المسابقة الداخلية اللي الشركة عاملاها وانها تكون مش سهلة بينهم، فمش عايزة يكون في مشاكل. والحال ان المقترح اللي هي قدمته واللي وجي قدمه متشابهين كتير من بعض، وان ده عشان كل حاجة بينهم سوا. وهنا بنعرف ان وجي سرق بحثها اللي كانت هتقدمه ليها اصلا، وعشان كده بتفتكر وقت ما كانوا في علاقه مع بعض وهو اخذ منها الفكره اللي كانت هتعملها، وانها تدخل في المشروع الذكاء الاصطناعي، وان الالعاب اللي هتعملها هي كانت بتلعبها وشايف انها مسليه، خصوصا مع ادخال بعد التعديلات اللي عليها، وبتكون مش فاهمه اي حاجه وهي معاه، وبتروح عايزاهم يحلوا المشكله اللي بينهم دي، وده بيزعل سون وبتمشي على طول، وهو بيروح وراها وعاوزه تتوصل لاتفاق معاه، وعشان كده بتتعصب عليه علشان هو اللي سرق منها اصلا وازاي يعمل كده، وعايزاه يسحب طلبه ده، وبتمشي ومش بتعبره على الرغم انه بيروح وراها على طول، ومش عايزاه يرجع تاني اصلا زي ما رجع وقت المال علشان هي مش هتتساهل معاه في ده خالص، ولو ما راحش وسحب الموضوع هتعرف قسم الموارد البشريه وهتقول كل حاجه حصلت، وعايزاه يفكر كويس لو ما كانش عاوز يتطلق. فبتيجي تمشي بيوقفها وبيعرفها انها ازاي تهدده بوقت ما كانوا مع بعض فيه، وبيكون ناوي يكذب اصلا، بس بتكون شايفه في ان الحقيقه هتتغلب على الكذب، وبيعرفها في ان الفضيحه هتكون على الكل، وده يخليهم يخسروا عملهم، وبيخليها تفكر وبيروحوا فرحان بشكل كبير. فبيجي ماشي بتروح توقفه وبتعرفوا ان اقتراحه مش هيتنفذ عشان هي تتجوز خلال شهر، وبتصدمه وهي بتكون فرحانه كتير اصلا. فبتروح تدور على تحضيرات الزواج اللي المفروض تعمله، وبيكون في حاجات كتيره وانها لازم تحب شخص عشان يكون معاها، ومش ناويه تتجاهل ده اصلا، وبتقرر تختار وتشوف كل حاجه، بس اللي ناقص لها هو عريس اساسا. فبنروح لاوك واللي بيكون في المتجر وبيحاسب
الاشخاص. وفجأة بيلاقي سون قدامه وبيفكر في انها عايزة سجاير وحافظ النسبة بتاعتها اصلا، وبتكون بتحاول تبين انها لطيفة قدامه، وبتعرفوا انها بتفكر تتجوز بسرعة علشان ده يكون مطلوب في حياتها. وكل ما حد بيتكلم معاه كل شوية بتزعق فيهم على طول، وبيخافوا وبتحذر الكل من الحاجات الوحشة اللي بيعملوها، وبتكون بتتعامل بقسوة وحنية في نفس الوقت. فانا بتكمل كلام انها عاوزة عريس مزيف لفترة بس، او ده اعراض الاقلاع عن التدخين، وبيقرر يخليها ترجع ليه من تاني بما انها بتتجنن كده اصلا. بتروح تشوف اشخاص بيتكلموا على تطبيق طعام وتوصيل طلبات، وبتقرر تستخدمه جايز تلاقي عريس عن طريقه. وبتروح لبيتها اللي بيكون مكركب حرفيا علشان هي مش بتعيش فيه، يا دوب حاطه في حاجتها بس. وبتروح تدور على ذكرياتها وعن الجوابات اللي اديتها للاشخاص وعن المال اللي دفعته لكل الناس اللي اتجوزوا سواء هي او امها، وبتاخدهم وبتروح لتشاو يون اللي مستغربين من اللي بتعمله ده علشان هي بتحسب المال اللي هتاخده لما تعمل زفاف بس، وشايف ان مفيش حد هيوافق علشان اللي هيتجوز ازاي هيتجوز عشان المال بس. وتشا بتكون متعارضه معاها وشايفه ان الجواز لازم يكون في حب اصلا، وناويه تتجوز تاني لو ما حبتش الشخص المزيف اللي تتجوزه، وشايفه ان الزواج صفقه اساسا، وده بيضايق تشا جدا، وبتكون بتتعامل معاه بشكل وحش، وانها ازاي تجيب له امها بعد العمر ده كله شخص مزيف للزواج. وبتكون بتنصحها كتير بس هي زهقت منها اصلا، وبتكون مش طايقه تشوفها وبتمشي على طول. وعلشان كده يوم بتروح تهديها وعايزه انها تكون وترجع تاني، وبتفكر في انها تمشي يون وبلاش تعيشها معاها، خصوصا انها بتفكر بشكل مادي وانها اتجننت على الاخر، فلازم تبعد وتلحق نفسها من دلوقتي. فبنرجع للماضي وقت ما كانت يون ماشيه وهي حزينه مع امها وابوها اللي عاوز يجيب لها طعام، بس بتكون امها رافضه تعمل ده وعاوزين انهم يبسطوا يون على طول. وفجاه سون بتيجي وبيعرفوا بعض لاول مره، وان يون اصلا هي بنت بالتبني، وكانت وقتها سون مش طايقاها خالص عشان من صغرها وما بتحب اي طفل، وبتقدم ليه كل الحب والرعايه اللي المفروض سون تاخدها. وكانت جابت يون من غير ما تعرفها، وبتواجهها في انها في السنه الاخيره وعليها ضغط في حياتها وفي الدراسة، وبتعرف انها على طول ما كانتش مهتمية بها اصلا وبتمشي، ويوم بتحس بزعل عشان هي السبب في ده، فبترجع تاني وعايزة ان سون تتصل بيها وترجعها. وسون بتكون بتحاول تتخانق معايا كمان بما انها اتخانقت مع تشي، واللي بتكون ماشية في الباص وهي حزينة، ويوم بتبعت في الجروب انهم ينسوا كل حاجة بينهم اصلا، بس هي بتفضل متضايقة من اللي حصل ده. فنروح للبنت دي واللي اسمها تشو، وبيجي لها زميلها يونغ في العمل، ودول اصلا شغالين مع تشي في الاستوديو بتاعها، وبيكون معجب بيها كتير وبيعيشوا قصة حب مع بعض. فبيعدي اليوم مع سون اللي بتجهز نفسها وبتكون عايزة حظها يكون كويس شوية، في المقابل اوك بيكون بيهتم بالحيوانات والناس الكبار اصلا، وهي بتعدي وبيشوفها ومش بتهتم بيه خالص. فبتروح تركب الباص وبتشوف اعلانات الشركه بتاعتهم، وبتكون مش مركزه مع اوك اللي ماشي جنبها اصلا، واللي بيروحوا بيجروا الشخص ده وبيعرض لها عمل في مكتبه رغم انه مش معاه تمن سيجاره، وعلشان كده اوك بيكون مش طايقه خالص حرفيا. فبنروح لسون اللي بتشوف قاعات الزفاف المختلفه والتحضيرات اللي تتعمل اصلا، وطبعا تكلفه كل حاجه والوقت اللي ممكن تتحجز فيه والاماكن المختلفه دي، وحرفيا بتكون بتجهز وبتشوف كل حاجه وهي مبسوطه، بس تقريبا نسيت تشوف العريس اللي اهم حاجه في اللي هي بتشوفه ده اصلا. وبتروح من كتر فرحتها ان حد لغى زفافه بتنسى فينا في المقهى ده. فبنروح لتشي اللي بتكون شغاله ويونغ بيحييها على طول، وبتشوف ان في اثر لبنت، والحقيقه في ان ده بيكون حبيبها اساسا، وما تعرفش ان بيخونها مع زميلته متشو، او بتتجاهل انها ما تعرفش عشان تمشي الدنيا معاهم. وفجاه في رقم بيرن عليها، فناسون بتكون بتمضي على التجهيزات واللي بتكون بعد 3 اسابيع، ومستغربه ان العريس موافق على اي حاجه كده، بس انا بتروح تجيب فونها اللي نسيته، وبتشوف رساله من دار الرعايه من امها اللي بتروح تجري، وبتكون بتتعامل بعدائيه مع اي شخص ورافضه انها تاكل اصلا، وبتروح تشوف عصبيه امها وبتتصدم ان تشا موجوده معاها اصلا. فبيعدي الوقت وتشا بتعرفها في انها جت لما راسلوها، وبتعرف انها ما قالتش عن ان امها في دار رعايه وبتعاني من الخرف علشان ما يعطفوش عليها، وبتقرر تشا تقف جنبها وبتكون حزينه كتير. فبيروحوا بيتاسفوا لبعض على الخناق اللي حصل بينهم، وبتعرفها في انها تعمل فرحها كمان 3 اسابيع ومش عارفه تجيب الشخص ده منين، وبتفكر في انها ممكن تحب اصلا في يوم، وبتفكر في انها امتى تلاقي الشخص اللي يحبها ويعوضها عن الحب والحنان اللي كانت محتاجاه من زمان. فتشي بتقابل يون وبتتكلم عن التحضيرات اللي هتحصل وانها تخلي يونغ حبيبها مصور القاعه، واوك بيسمع ده بس بيقول الراجل اللي مش بيحبه وبيتعامل معاه بتعالي، وعشان كده اوك بيكسر فونه الجديد وبيتضرب منه طبعا. فبيعدي الوقت وبيروح يوقف سون وبيكلمها على الزفاف المزيف، وبيقرر يروح ويقرب عليها وبيركز فيها ومش عارف ايه اللي بيعمله ده، وبيقربها منه وعاوز يعرف هي بتحس بايه، والحقيقه انها بتحس بحاجه بس بتنكر، وعشان كده بيقول انه وافق على التمثيل
بانه جوزها مزيف خلاص، وبيروح يوديها القطه اللي بيرعاها دي، وانه هيقبل لو خدتها لبيتها لمده اسبوع وتهتم بيها، وبيجبرها في انها تعمل ده. فأوك بيخلص عمل وبيروح ينام وبيفكر في الخطوه دي، وبيروح يشوف تحضيرات الزفاف وبيتكلم عنه وبيرتبك وبينام على طول. فسون بتقرر تروح لوحدها من غير يون عشان هما مشغولين، في حين ان اوك بيكون في المتجر والملك مبسوط بيه. وفجاه سون بتجيله وبتساله عن مقاساته عشان البدله اللي هتجيبها ليه، وبيقرروا يروحوا سوا، وعايزه تساله في انه ليه وافق فجاه وحضنها، وده علشان يشوفها اذا كان عندها حساسيه من القطط ولا لا، وشايف ان مفيش اي مشاعر تتطور بينهم اصلا عشان هو بيكرهها من زمان. وبتكون شايفه في ان ممكن يكون في حاجه تحصل اصلا بينهم، فبيروح يشوف فستان عليها، وبدل ما يعجب بيها بيقول انها محرجه بيه بما انها اول واحده تلبسه، وبتتكلم عنها خايفه عليه عشان لازم تحسب الخسائر برضه. فبنروح ليون اللي بتروح تتقابل مع جيونغ، وبيكونوا واخدين على بعض كتير، وجيونغ فرحانه بالقصص اللي بتكتبها دي ونفسها تتحقق اصلا. وفجاه لما هي بتشوف يو بتتخفى، وجيونغ لما بتشوف ابنها يون بيتخفى برضه علشان بيكونوا في المكان وبينكروا انهم عارفين حد فيهم. فأوك بيكون بيختار البدله بتاعته وبيروح يجربها، في حين انه جاي بيجي ولما بيسمع اسمه انه كان حبيبها بيتصدم. بس لين بتيجي وبتشوف انها بتختار فستان معاها وعايزين يساعدوها، ومن هنا أوك بيقرر يطلع ويوريهم، ولين وسون بيتصدموا من وسامته الكبيره دي اصلا. فبنيجي الوقت ما كانوا بيشوفوا هما التلاته هم محتاجين آلة الزفاف والتحضيرات اللي يعملوها، وعايز الناس تستخدم اي حاجه اللي مالها اقل، وبيفكروا بانهم هيردوا على الناس بايه لما يسالوا عن العريس وان هيكون وسيم ولا لا، وبيفكروا والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى يحصل حب بين سون واوك ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.